عمرك غسلت أسنانك كويس جدًا وبرضه حسيت إن نَفَسك مش منعش؟ المفاجأة إن أوقات المشكلة مش بتبقى في الفرشة ولا المعجون، لكن في عادات يومية بتخلّي الريحة تفضل موجودة مهما غسلت أسنانك. وأول حاجة معانا وهي إهمال تنضيف اللسان، 90% من البكتيريا المسببة للريحة بتبقى موجودة على اللسان، ولو ما نضفتش لسانك الريحة هتفضل موجودة حتى لو أسنانك بتلمع. الحل إنك تستخدم منظف لسان أو حتى تستخدم فرشتك تستخدمها بلطف. تاني حاجة معانا وهي شرب القهوة والتدخين. القهوة بتسيب رواسب على اللسان، والتدخين بيجفف الفم وبيزود البكتيريا، النتيجة بتبقى ريحة قوية وصعب إنها تختفي بالفرشة بس. عشان كده لازم تشرب مَيّة بعد القهوة، وحاول تقلل من التدخين، أو الأفضل كمان مش بس عشان ريحة نفسك، لأ كمان عشان صحتك عمومًا هو إنك تبطل التدخين عمومًا. تالت عادة معانا وهي قلة شرب المَيّة. لما الفم بينشف اللعاب بيقل، واللعاب هو اللي بينضف الفم طبيعي وبيقلل البكتيريا. عشان كده لازم تشرب مَيّة طول اليوم، خصوصًا بعد الأكل أو المشروبات الملونة. قبل ما ندخل على النقطة الرابعة ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، يعني ضبط معايا الدنيا يعني. النقطة الرابعة معانا وهي أكل الأطعمة النفاذة زي التوم والبصل. التوم والبصل مش بيأثروا على النفس مش بس من الفم، لكن كمان عن طريق الدم بعد ما الأكل يتهضم. يعني حتى غسيل الأسنان مش بيشيل الريحة بسرعة. عشان كده الحل إنك تمضغ بقدونس أو نعناع بعد الأكل عشان يقلل من تأثيره شوية. والنقطة الخامسة معانا وهي إهمال علاج مشاكل التسوس واللثة. لو عندك تسوس أو التهاب لثة الريحة الوحشة دي هتفضل موجودة مهما غسلت أسنانك، لأن البكتيريا بتبقى موجودة في أماكن أعمق من اللي توصل لها الفرشة. فالحل إنك تعمل زيارة دورية للدكتور عشان تكشف المشكلة بدري. وأنا عارف إن معظمنا مش بيعمل كده ومش بيروح للدكتور غير لما يحصل مشكلة، لكن برضه كان لازم أقول لك. في نهاية الفيديو أنت عرفت ليه نفسك مش بيبقى منعش رغم إنك بتنضف أسنانك، وده لأن العادات دي غالبا بتبقى هي السبب. عايزك تقول لي بقى في الكومنتات ايه هي العاده اللي من ضمن الخمس عادات دول اللي كنت بتعملها وما تعرفش انها سبب في الريحه. في النهايه ما تنساش اللايك والسبسكرايب. وسلام.